جمهور انبوكسينج مينا، نحن اليوم مع شخص صراحة هو الشخص اللي حببني بالتكنولوجيا، حببني بكل شيء برودكت له علاقة بالتكنولوجيا. بلشت معه من أنا وصغير لهلا، وأنا عم بشتغل هي الشغلة فعليا لأنه هو السبب صراحة بهي القصة. شرفتنا أستاذ عن جد، أنا كثير بفتخر إنه أنا واقف معك حاليا. وانا بفتخر كمان، بنبسط وبفتخر باللي بتقوله وبتخجلني بنفس الوقت. خلي لي إياك. كيف لقيت معرض سمارتكس؟ سمارتكس صراحة أول سنة أنا بكون، لأنه أنا جديد رجعت على لبنان. السنة الماضية ما كنت موجود، هو لثاني سنة. حلو، وأنا بشجع، كنت عم بخبرهم كيف في مبادرات شوي أكبر بايام العز، يعني قبل ال 2006 2005 بلبنان. بس حلو نبلش بمحل سمارتكس. يمكن على الى جانب المعرض النشاط عم تكون اهم من اللي يمكن العرض، لانه يمكن صغير بس في كواليتي، يعني في نوعيه من الشركات المحليه اللبنانيه. انبسطت انه شفتهم عم بيقدموا هذه الخدمات، ويمكن الناس بتتاثر بالحجم، يعني لان حجم متواضع حجم المعرض، بس مش شرط. السنه الماضيه كان، والسنه مهم الاستمراريه، كل سنه بيكبر اكثر من سنه. المهم نوعيه الناس. بعدين سالوني الحضور انه كانوا بيحبوا يشوفوا عجله اكثر، لازم يعرفوا انه هو مفتوح للمتخصصين فقط. يمكن بكره اخر يوم نهار الاحد بالويك اند ينفتح لعامه الناس. وبعض المتخصصين بيجوا باوقات محدده، ما بيجوا مثل ما بتفتح معرض منه معرض اكل او معرض العاب. بعض المتخصصين بهمهم يشوفوا الخدمات الموجوده بالمعرض. لا، انا بحس مبادره كثير حلوه، ان شاء الله الى الامام من سنه لسنه، وبتفيد لبنان وبتفيد المنطقه. ثانك يو لك. وصراحة يعني سمارتكس لازم يفتخر بالكلام اللي انت عم تقوله، بالاخص انه بعد الزيارات للمعارض العالمية اللي زرتها انت واللي حكيت عن البرودكتس والانترفيوز اللي عملتها، فهي مثل ما بيقولوا شهادة لسمارتكس انه عم يشتغل منيح، وان شاء الله على طول يضل يشتغل منيح، وان شاء الله للامام افضل. ولك ان شاء الله للامام، وانا كثير بشجعك وانبسطت كثير انه تلاقينا، وان شاء الله الشانل على يوتيوب الى الامام ويزيدوا المشاهدين من وراء تغطيتك للنشاطات كمان. ثانك يو كلك ذوق، ميرسي كثير، تشرفنا. الله يخليك، شكرا.